بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني أخواتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. كيف حال عائلتي الغالية؟ أتمنى أن تكونوا في صحة جيدة. كما عودتكم سابقا أني أقوم بوضع فيديو تحت عنوان نصيحة اليوم. ونصيحة اليوم بالنسبة ليوم الأحد هي: عندما تضع طيورك للتشميس لا تضعها أكثر من 15 دقيقة. والوقت الجيد واللازم في وضع طيورك للتشميس هو الصباح الباكر أو عند غروب الشمس. لماذا؟ إذا وضعت طيورك في الساعة الثانية أو الساعة الثالثة وتركتها لمدة نصف ساعة ستموت طيورك يا غالي. لا تنسى بأخذ بعين الاعتبار بهذه النصيحة، لأنك إن لم تقم بها سوف تؤدي بحياة طيورك إلى الموت لا قدر الله. في رعاية الله.